قصيدتي انا عن الباديه. تفضل. وضعها القديم والحاضر. قالوا تحب الباديه؟ قلت بالحيل. البدو سلوت خاطري وين شراحي، يزينهم في وادي عله السيل، في روض عشب ما دخلها الفياحي، في جالة سدر وفي جالة غيل، ومنبهين بيوتهم بالضياحي، دايم هل الترحيب والبن والهيل، ونجور تلزم في المساء والصباحي، ومجالس في هالونس والتعاليل، ما همهم غير المطر وينطاحي، الجيران هم مثل الرموش المظاليل، ودخيلهم يمشي طليق السراحي، كسابة العليا وذباحة الحيل، وهل الضيافة في السنين الشحاحي، وارزاقهم من عند ربي تساهيل، وش عاد الدنيا تاليتها البياحي، وغير الكرامة والمروة مشاتيل، أبشر بهم لجا نهار الصياحي، تدي طلايعهم على ضمر الخيل، صبيان بدوا مبعدين المشاحي، وذيك الليالي الأولى والغرابيل، ولت ولا طعنهم بالرماحي، ما باقي منهم يكون الشماليل، كل يعمر فلة واستراحي، في عهد بو فيصل صعيب المواصيل، حضارة تشمل جميع النواحي، تنوروا بالعلم مثل المشاعيل، من يوم ناداهم منادى الفلاحي، واليوم منهم في المناصب ريجيل، صاروا مضاربة مثل بالنجاحي، توارثوا الأمجاد جيل بعد جيل، وهذه دواعي بهجتي وارتياحي، والوقت ما يسمح بكل التفاصيل، موجز حقائق والسماح السماحي. سلامتكم. أحسنت أنت سالم.